السلام عليكم البنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى la vidéo ديالي يلقاكم وانتم في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. اول حاجة غادي نبدا بها الفيديو ديالي الصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف ما كتشوفوا البنات الحريشات ما شاء الله، ما نشكر لكمش فيهم حتى تجربوهم وغادي تعرفوا علاش كنهضر. نتمنى تشوفوا الفيديو معايا حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة كيفاش حضرت هاد الحريشات هادو بطريقة مبسطة. واللي دخل قناتي لاول مرة ما ينسانيش من الاشتراك ومن تفعيل الجرس باش دائما توصل بالجديد. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاج، عندي هنايا جوج كيسان ديال الحليب، عندي هنايا جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر، عندي قبيصه ديال الملحه، غادي نحتاج واحد سكر vanille sachet واحد، و sachet ديال الخميره كيماوية من فئة 14 غرام ولا 15 غرام. صافي، غادي نحتاج نص كيلو ديال السميده رقيقه صفراء. عندي هنايا عاود جوج معالق كبار ديال الكاكاو نسكوي اللي كنعملو للوليدات بالحليب، عندي كاس لارب ديال الزيت، كاس ديال السكر، وجوج معالق كبار ديال chocolat vermicelle. صافي البنات، اول حاجة غادي نعمل السميده. صافي، غادي نخلط النواشف مع بعضياتهم ومن بعد عاد غادي نبدا نضيف الزيت. ودابا البنات غادي نضيف كاس لارب ديال الزيت. صافي، غادي نخلط مزيان ومن بعد حتى نخلطها مزيان عاد غادي نضيف الحليب تدريجيا. الحليب من الاحسن ما تعملوش جوج كيسان، انا عملت جوج كيسان ولكن جاتني شوية خفيفة. حاولوا تعملوا غير كاس ونص، هي من الاحسن خصكمش تطلعوها اصلا، خصكم ما تطلعوهاش قاصحة، يا خصها تبقى خفيفة. ملي تخلطوها خليوها ترتاح، ملي كترتاح راه كتسف هذاك الحليب كامل. ولكن في الاول عملوا غير كاس ونص حتى تشوفوا الا شفتوها قصاحت لكم ولا قاصحة، من بعد نتوما تشوفوا كيفاش غادي تكون الحشوه ديالي. انا ضفت دابا الكاس الاولاني، غادي نضيف الكاس الثاني وغادي نخلط. ولكن من الاحسن نتوما قلت لكم ما تضيفوش جوج كيسان في خطره، ضيفوا غير كاس ونص حتى تشوفوها تجمعت لكم، من بعد عاد زيدوا النص اخر. هنايا البنات انا ضفت دابا شوكولا حبيبات. صافي، هانتوما كتشوفوا القوام ديال العجينة كيفاش كيكون، راه ما كيكونش ثقيل، كيكون خفيف. صافي، دابا كنبقى نهز كويرات القياس اللي بغيتو نتوما. صافي، وكنبقى نحطهم في السميده حتى كنكور كلشي، عاد كنبدا نعملهم في السميده ونحطهم في اللاطه اللي غنعملها في الفران. صلي على النبي صلوا على الهادي، ما يشفع في هذا العبد إلا محمدي، سيدي وهي سيدي. دابا البنات كيف ما شفتوا من بعد ما عملت الكويرات على الشكل اللي باغا انا، على حسب القياس اللي بغيتو تعملوه، حتى قل تعملوهم صغيورين على هكا عملوهم، شوفوا القياس اللي بغيتو نتوما. صافي، ضروري ما تحربلوهم هكاك في السميده وحطوهم في الصينية اللي غادي في اللاطه اللي غادي تعملوا في الفران. بالنسبة لطريقه الطهي، تشعلوا الفران على درجه 180 درجه، وملي تعملوهم في الفران ضروري ما تعملوهم في الفوق في خطره حتى يتشقوا، من بعد عاد نزلوهم لتحت يكملوا الطياب ديالهم. ساهلين ومبسطين، ونتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. واللي عجبوه بطبيعة الحال ما يبخلش عليا بتعليق وبال like وبال partage. جزاكم الله الف خير. يمشي بقلبه من 6 أمان، يجي نحاس يمشي نقران، رسول الله الضمان، الله الله يا الله، الله يا مولانا، زيدوا الصلاة والسلام يا الحاضرين معانا، سيدي ويا سيدي، الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله، الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله، يا لا لا ويا لا لا، أهل الهوى شربوا كفاية، يا لا ويا لا لا، وذوقهم. ومن بعد البنات ملي كيطيبوا ما شهيتكم فيهم، كيجيو لذاذين كيف ما شفتوا، كيجيو رطيطبين ومغايرين على الحرشه العادية ديال الحياة ديالنا اليوميه. دابا ساعة كنعملوا حرشه هيداك بيضة بدلناها شوية بالشوكولا للوليدات. نتمنى يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش باللايكات وبالتعليق محفز.